السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في عقارات الفيلالي اللي تجيبكم عروض عقارية في مختلف أحياء مدينة مكناس. نجيب لكم واحد الشقق اللي جاو في منزل اللي تيتكون من سفلي جوج ديال الطوابق، كل طابق فيه شقة واحدة فقط. مساحة إجمالية ديال 110 متر. الثمن ديال هاد الشقق ابتداء من 47 مليون بالنسبة للطابق الثاني وقابل للنقاش، والطابق الأول 48 مليون وقابل للنقاش. تكون من مطبخ بالبالكون، جوج الصالونات، ثلاثة الغرف، مطبخ وحمام بوحدك في الطابق. كما تلاحظوا معايا، كل طابق فيه شقة واحدة فقط. عطيناكم جميع المعلومات بالنسبة للمساحة والثمن والموقع. موقع جزيرة تولال، مدينة مكناس. الثمن ديال هاد الشقق ابتداء من 47 مليون وقابل للنقاش. بالنسبة للطابق الثاني 47 مليون وقابل للنقاش، والطابق الأول 48 مليون وقابل للنقاش. وشقة سفلية بالمحل التجاري الثمن ديالها 45 مليون وقابل للنقاش. عطيناكم جميع المعلومات، تبعوا معايا الفيديو حتى النهاية. ما تنسوناش بالاشتراك والدعم العقارات الفيلالي بالضغط على زر الاشتراك والضغط على زر الجرس باش توصلوا بجميع العروض العقارية في مختلف أحياء مدينة مكناس، جميع العروض العقارية. تشكروا جميع المتتبعين ديالنا داخل المغرب وخارج المغرب على بركة الله. كما تلاحظوا معايا، هذا هو المدخل ديال الشقة بوحدك في الطابق. تجيو تلقاو الصالون الأول اللي هو هذا، كما تلاحظوا معايا مقسوم بهذا المربع. الانسان اللي بغى يحيد هذا المربع ويبقى الصالون مطلوق، لاختيار لاي واحد. عندنا كما تلاحظوا faux plafond بالجبس ب les spots. هذا هو الصالون الاول. الارضية الزليج على شكل رخام، صباغه كاملة بلاتينيا، ريدوات électriques و l'installation ديال التلفازه. الصالون الاول. وعندنا الصالون الثاني اللي هو هذا، faux plafond بالجبس بهاد الزخرفه. وعندنا الصالون الثاني مغاير كما تلاحظوا معايا بالزخرفه ديال الجبس. جوج الصالونات، الثمن جد مناسب، الثمن ديال 47 مليون والثمن ان شاء الله قابل للنقاش. موقع جزيرة تولال، مدينة مكناس. اي معلومة، استفسار، ما عليكم التواصل معنا على الرقم الداير على الشاشة. هما هادو الصالونات، صورنا لكم الصالونات، جوج الصالونات، مطبخ بال balcon، les placards تحت الفوق من نوع ال MDF، potager dalle، مجوره، coulisse. وهذا المطبخ، مساحة إجمالية ديال 110 متر. ثمن ابتداء من 47 مليون قابل للنقاش. كما تلاحظوا معايا، هذا هو البالكون ديال المطبخ، فيه بلاصة ال chauffe-eau، فيه بلاصة ماكينة الصابون. صوريكم الصالونات بجوج، المطبخ. هنا الغرفة رقم 1. هي هذه الغرفة رقم 1. هذا هو المدخل الرئيسي ديال الشقة. عندنا المطبخ بالبالكون، عندنا جوج الصالونات، عندنا لافابو، عندنا الحمام فيه لافابو، فيه تواليت رومية، فيه الرشاش. عندنا الغرفة رقم 2، هذه الغرفة رقم 2. عندنا تواليت بلدية، باب ديالها من الالومنيوم. تنحاولوا ما نطولوش عليكم الفيديو، تنعطيكم جميع المعلومات في اول الفيديو، الثمن والمساحة والموقع، وان شاء الله تنعطيكم الشرح المفصل ديال الشقة. اي معلومة، استفسار، ما عليكم التواصل معنا على الرقم الداير على الشاشة. كاين جميع العروض العقارية في مختلف احياء مدينة مكناس. هذه الغرفة رقم 3. اي استفسار، اي معلومة، ما عليكم التواصل معنا على الرقم الداير على الشاشة، 06 63 26 94 08، واتساب واتصال عادي. فمرحبا بالجميع، وتنشكروا جميع المتتبعين ديالنا والمشاهدين ديالنا الاعزاء اللي تيدعمونا التعاليق الزوينة بالاشتراك، والناس اللي اول مرة يدخلوا للقناة ديالنا ما تنساوناش بالاشتراك والدعم العقارات الفيلالي بالضغط على زر الاشتراك والضغط على زر الجرس باش توصلوا جميع العروض العقارية في مختلف احياء مدينة مكناس. هذا هو المدخل الرئيسي ديال الشقة. عندنا المطبخ بالبالكون، عندنا جوج الصالونات، عندنا لافابو، عندنا حمام، عندنا تواليت بلديه. عندنا الغرفة رقم 3، الغرفة رقم 2، وعندنا الغرفة رقم 1. عرض ممتاز، ثمن جد مناسب، 47 مليون تاخذ مساحة ديال 110 المتر بوحدك في الطابق، موقع تجزئة تولال، مدينة مكناس. وكاين عروض اخرى في مختلف احياء مدينة مكناس. والسلام عليكم، والى عرض اخر وشقه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.